السلام عليكم، يعطيكم العافية جميعا. معاكم حمزة سليم ومقطع جديد. موضوعنا اليوم من سلسلة اختراعات فوتوغرافية. اليوم راح نحكي عن كيفية صناعة حقيبة كاميرا. في البداية راح أحكي عن المواد اللي استخدمتها في صناعة حقيبة الكاميرا. أولا طبعا الحقيبة كانت موجودة عندي في السابق. بإمكانك تشتري حقيبة مستعملة، أو إذا عندك حقيبة موجودة مش لازميتك بإمكانك تستخدمها في هذا الاختراع. اثنين، السفنج. هذا السفنج سمك تقريبا 2 سنتي، قياس متر ونص بمتر. هاي القطعة كلفتني دينارين. ثلاث، القماش. طبعا استخدمت قماش الستان. هذا القماش النوعية تقريبا المتر دينار لدينار ونص تقريبا. أنا استخدمت مترين. أربعة، اللاصق أو ما يسمى التشيك تشاك. المتر تقريبا 75 قرش. جبت 4 متر، كلفني 3 دنانير. طبعا بالنسبة لي الموضوع كلفني تقريبا 5 دنانير، بحدود $7، لأن الشنطة عندي أنا والقماش موجود عندي أيضا. لكن في حال مش موجود عندك القماش أو الشنطة واشتريته من برا، مش راح يتعدى السعر بين 10 ل 12 دينار، وبصير عندك شنطة ممتازة وبتتسع الكاميرا والعديد من معدات الكاميرا. الآن راح نبلش بالتدريج كيف قمنا باختراع شنطة الكاميرا. في البداية قمت بأخذ قياسات الشنطة وعمل صندوق من القماش والسفنج مطابق لحجم الشنطة عن طريق طبعا الخياطة. بعد ما قمنا بتجهيز الصندوق، الآن راح نقوم بعمل حواجز داخل هذا الصندوق. طبعا انت بامكانك تعمل الحواجز اللي بدك اياها حسب العدة اللي عندك، وبامكانك تعمل حواجز زيادة ممكن تستعملها مستقبلا. واخيرا وليس اخرا، قمنا بخياطة التشكشاك او اللاصق على الحواجز وعلى الصندوق من الداخل. طبعا هذا المنظر النهائي للشنطة بعد ما قمنا بوضع الصندوق فيها وتثبيته، وأيضا تركيب الحواجز داخل الشنطة. وهذا هو المنظر النهائي بعد ما وضعت العدة داخل الشنطة. طبعا كامل أعمال التنفيذ قامت بها أمي الله يحفظها. أنا فقط أعطيت الفكرة، وكامل عملية الخياطة والتنفيذ تمت بيدي أمي حفظها الله. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الموضوع عجبكم والكل استفاد. إذا عجبكم الفيديو بتمنى تشتركوا في القناة وتشاركوا الحلقة بين أصحابكم المهتمين بالتصوير. يعطيكم ألف عافية، والسلام عليكم.